السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد مساحة المظلل الأحمر في المثلث. معنا هنا مثلث قائم الزاوية. هنا موجود الأضلاع موجودة هنا في الارتفاع للمثلث. عندك هنا في جزء 6 وحدة، وفي جزء في الآخر هنا في الجزء 2 إكس، وفي الوتر 13 إكس، وفي هنا جزء في القاعدة 9 إكس، وفي جزء 6، وفي جزء هنا مظلل باللون الأحمر. المطلوب إيجاد مساحة هذا المظلل باللون الأحمر. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر طبعا هذا المثلث كاملا، هو هذا المثلث أخدناه على جنب هنا، وابتدينا إن احنا طبعا نفكر إن احنا ده مثلث قائم، يبقى لازم لابد ليا يخطر في ذهني إن على طول أشتغل بإيه؟ نظرية فيثاغورس. طبعا هنا الارتفاع وهنا دي القاعدة، وطبعا ده الوتر هو اللي كان 13 هنا إكس. هنا طبعا فيثاغورس كان عندك هنا ده A وهنا B وطبعا هنا C. فاحنا نتذكر ان فيثاغورس كان A تربيع زائد ال B تربيع بتساوي ال C تربيع. طب عندي ال A تربيع يعني معناها التسعة إكس زائد الستة الكل تربيع، زائد ال B اللي هي عبارة عن هنا 2 إكس زائد الستة الكل تربيع، دي بتساوي ال13 اللي هو السي تربيع، يعني 13 اكس الكل ايه؟ تربيع. ونبتدي ان احنا نتعامل مع هذه الاقواس ونبتدي نفك الاقواس. يبقى هنا التسعة اكس تربيع يعني معناها 81، هنا 81 اكس تربيع زائد 2 الاول في التاني يعني 108 اكس، زائد التاني تربيع اللي هو 6 تربيع يعني 36، زائد هنبتدي ان احنا ندخل على القوس الثاني. هنا تبقى 4، هنا 4 اكس تربيع زائد 2 الأول في التاني يبقى 24 اكس، زائد 36، دي بتساوي 13 اكس. طبعا كل تربيع يعني 169 اكس تربيع. هنا معانا ال81 اكس تربيع، وهنا عندك فين اكس تربيع تاني؟ عندك 4 اكس تربيع، يعني لما نيجي نجمعهم هيكون معانا ال85 اكس تربيع. طيب وبعد كده معانا بالنسبة للاكس دي 108 اكس ودي 24 اكس، يعني هيكون 132، يبقى زائد 132 اكس زائد ال36، وعندك هنا 36 يعني 72. كل ده طبعا بيساوي هنا، ده بيساوي 169 اكس تربيع. طيب هنا ممكن ان انا اطرح من الطرفين، هنا هبتدي اطرح من الطرفين ناقص 169 اكس تربيع عشان هنا الناتج ده يكون صفر، وبالتالي هطرح هنا 169 اكس تربيع. فهيكون هنا الناتج معايا سالب 84، سالب 84 اكس تربيع زائد 132 اكس زائد 72، دي بتساوي هنا طبعا ايه؟ الصفر. طب لو جيت ان انا الاحظ حاجه ان هنا 84 ودي 132 ودي 72، يعني كلهم يتحلوا القسمه على كام؟ على ال 12. ولو قسمنا هنا على 12 الناتج هيطلع هو صفر زي ما هو. يعني انا ممكن اعمل كده، وبدل ما اقسم على 12 كمان عشان اغير الاشاره اللي متواجده هنا، اقسم على سالب مين؟ 12 للطرفين، هقسم على سالب 12. فبالتالي هيكون معانا الجزء ده هنا 7 اكس تربيع، هيكون طبعا الاشاره هنا بالسالب اللي بعدها 11 اكس سالب 6، دي بتساوي هنا الصفر. طيب في الحالة دي لابد لنا ان انا استخدم قانون المميز العام، اللي كان بيقول لي هنا القانون بتاع المميز العام ان عندك ان الاكس بتساوي شرطة كسر سالب البي موجب او سالب هنا جذر التربيعي لبي تربيع
ناقص 4A C عندك على 2A. طبعا وانت عندك طبعا هنا هتبتدي تطبق الكلام ده، يبقى الإكس قيمتها بتساوي، هنعمل شرطة الكسر بتاعتنا سالب البي اللي هي ما دي A ودي B وهنا C. تمام. هنا السالب سالب في سالب بموجب، يعني هتكون معاك كام هنا 11. 11 موجب أو سالب، نعمل شرطة الكسر علامة الجذر التربيعي. البي تربيع اللي هي سالب ال11 الكل ايه تربيع، يبقى سالب 11 الكل تربيع ناقص الأربعة مضروبة في مين؟ الأربعة مضروبة في الA اللي هي 4 في 7 في عندك السي اللي هي سالب كام؟ سالب الستة على تحت الاتنين مضروبة في الA اللي هي 2 في 7. طبعا في هذه الحالة مع الاختصارات بتاعتنا هيكون معاك الإكس قيمتها هتساوي كام؟ 2. وممكن كمان الإكس كمان بتساوي إيه؟ الإكس هنا هتساوي سالب 3 على 7. بس طبعا هذا الحل إيه؟ بيكون مرفوض. ليه مرفوض؟ لأن طبعا هنا أطوال، إحنا شغالين في أطوال، فبالتالي الإكس قيمتها هتكون معانا بكام؟ ب2. فهرجع للرسمة الرئيسية بتاعتي، كانت عبارة عن مثلثين كما ترى أمامك، مثلث الكبير اللي بيحتويهم اللي هو ده معانا هنا، والمثلث الصغير اللي هو متواجد هنا. طيب هنا عندك المثلث الكبير والمثلث الصغير، هنبتدي نعوض عن قيمة الإكس. معانا كانت الإكس بكام؟ بتساوي 2. الإكس ب2. تعالى ما نشوف هنا، يبقى القيمة للمثلث الكبير ككل 2 في 2 ب4، 4 و6 يبقى 10. يبقى هنا الارتفاع هيكون معاك 10. وهنا 2 في 9 ب18، 18 و6 يبقى 24. ده بالنسبة لهنا. ودي 13 اضربها في 2 يعني هيكون الناتج 26. هنا الناتج 9 في 2 بيكون 18، و2 في 2 يكون الناتج هنا 4. فبالتالي المثلث الكبير موجود معايا والمثلث الصغير متواجد معايا. يبقى إذا أنت عايز مساحة المنطقة الحمراء. مساحة المنطقة الحمراء بتساوي يبقى مساحة المثلث الكبير ناقص مساحة المثلث الصغير. هنا مساحة المنطقة الحمراء دي يبقى مساحة المثلث الكبير اللي يحتويهم كلهم ناقص مساحة المثلث الايه. فابتدي ان انا اجيب مساحة المثلث الكبير. هنا مساحة المثلث هنا الكبير ده بتساوي ايه؟ بتساوي نصف القاعدة في الارتفاع، يعني نص في 24 في الارتفاع بتاعنا اللي هو 10. فبالتالي نص ال 24 يعني 12. 12 في 10 بيكون معاك 120 وحدة مربعة، او لو بالسنتي اشتغل بالسنتي متر مربع، يبقى هنا وحدة ايه مربعة. طيب ومساحة المثلث الصغير، يبقى هنا المساحة لهذا المثلث الصغير بتساوي ايه؟ النصف القاعدة اللي هي 18 في الارتفاع معاك 4، يعني بتساوي نص ال 18. 9 في 4 ب6 وايه و30 وحدة مربعة. طب انت عايز مساحة المنطقة الحمراء، يبقى المفروض ان انت بتطرح المساحتين من بعض، يعني هتطرح ال 120 ناقص ال 36، هيطلع في الاخر معانا الناتج 84 وحدة مربعة. دي مين؟ مساحة المظلل الأحمر. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.